الاغتصاب الافتراضي. واحد السيد خدا الصورة ديال واحد السيدة ودارها انها بحال كتكلم معاه وجالسه معاه، لان بالذكاء الاصطناعي، واعتبرته امام المحكمه. كنشوفوا المحكمة الان الامريكية اش غتقول في الموضوع، لان شي جاي وما يمكنش تفتح الفيسبوك ولا ذاك العجب كامل وما تلقاش شي تحرش في شكل من الاشكال. ولكن ما عندنا نص، حنا كنجيبوا التكنولوجيا وما كنديروش لها قانون. دابا الآن في القانون الجنائي كاين مجموعة تاع النصوص، كنتظروا باش يجي عندكم، وآنذاك غادي نتشددو في هذا الموضوع هذا. وتأكدي بأن حيت غادي يجي غادي تكوني معنا في لجنة العدل والتشريع، وزيدي تشددي، أنا معك، خصنا نشددو. راه إلى ما كانتش العقوبة وإلى ما كانش الضبط راه ما غيكونش الحل لهذه المواضيع هذه. راه ولا دابا اللي شد الفيسبوك تيبقى ينشر ويقول الأكاذيب ويقول الكلام ويلصق شي في شي، كتسمع شي أشياء غريبة. أنا كنحل الفيسبوك الصباح، دابا ما بقيتش كاع كنحلو، لأن غير كنحل كنلقى شي عجب. عفيت راسي من ذاك الشيء كاع، ما بقيتش كنشوف لا هي لا واتساب لا والو. حيت وصلنا لهذه الدرجة هذه.